توكل على الله. والغلم فيها البركه، فيها الغلم، فيها البركه. ضروري. تبارك الله. والغلم تبارك الله فيها البركة. سير. كاين شي حاجة ما يخليكش الله بلاش. تبارك اي تجارة الحمد لله، واخا تخسر فيها، واخا تخسر فيها كون اكيد غتربح فيها. دابا فهمتيني شنو كيعجبني. مرحبا مرحبا. تبارك الله. شحال طانقه خويا عبد الوفي؟ صافي، هذا الله يتقبل مولاه الاخ المبيوع. اللي خداه. طانقه 93. تبارك الله. اذا مواصلين الاخوان مع ضيعه زريقه، اللهم بارك. دابا حنا مع حولي البدري الغليظ، اللهم بارك. اخويا عبد الوفي راه ضيعه الخير. تبارك الله، مرحبا. البقر، ها الخيل، ها كلشي كاين، كلشي الغلم، كاين. ها الدجاج. هذا وافد جديد هذا تبارك هذا الله. وافد جديد. هذا العود هذا يلاه جناه، وكاين عندنا العود لداخل زرق وهذا ذهب. الله زيد. يبارك. شنو هذه عندكم حتى هي؟ هذه بروطوه عوده. عوده؟ اييه. بروطوه. إيه، بروطوه. زيد. d'origine. هذه بركيه عوده. تبارك الله. هذه هي الانتاج ياك، بغينا نجيو منها. اييه. زيد. هذه زرقاء. هذه زرقاء، اللهم بارك. تبارك الله. هذه بنتها ولا اييه ولد؟ بنتها. تبارك الله ما شاء جدها الله. بنتها. واه الخير تبارك الله موجود. ظهرها. شنو كتقول للمغاربة؟ المغاربة كيعجبهم يشوفوا هادشي. المغاربة مرحبا بهم من طنجه للكويره. مرحبا بجميع المغاربة، يجيو بلا ما يتقداو من عندنا، يجيو عندنا يجيو يزورونا. يتولعوا ويشوفوا. مرحبا بهم. تبارك هذه الله. الضيعة ديال المغاربة. تبارك الله. مرحبا بالجميع. سير نشوفوا مرحبا مرحبا. تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك وزد في ذلك الاخوان، احجام خيالية اللهم بارك. اذا عشاق قناة حول السردين المسكين، اسعد الله صباحكم. اليوم كنتواجدوا في ضيعه من الضيعات الكبار في المملكة المغربية الشريفة، المعروفة بتزويد المواطن وتقريبه من المنتوج ديال اضاحي العيد. سي عبد الوافي. السلام عليكم. صباح الخير. تحياتي. كي داير؟ بخير؟ صباحك مبروك، الله يبارك فيك ومرحبا بك ومرحبا بجميع المتتبعين ديالك وجميع الزبناء وجميع المواطنين، مرحبا بهم في هذه الخيرات هذه وفي هذه السلعة هذه، ومرحبا بالجميع الاخوان. مرحبا بكم خويا عبد جميعاً. الوافي، مرحبا. قبل ما نبداو حنا فين كنتواجدوا؟ عطينا شي نبذه على الضيعة، واخا هي راه معروفة. حنا الحمد لله الضيعة مشهورة ومعروفة. ازيد من 30 سنة وحنا كنمارسوا هذا المجال ابا عن جد، والحمد لله ضيعه الزريقه راه معروفة وغنيه على التعريف. كتواجد في مديونه، في طريق سيدي ابراهيم. تبارك الله. في طريق سيدي ابراهيم في مديونه. ما شاء الله. اللي بغى localisation ديالنا الاخوان يدخل Google Maps، يكتب ضيعه الزريقه بالعربية، غطلع ليه localisation ديالنا exacte. تبارك الله. اللهم بارك، راه السلعة راه دايرة، اللهم بارك، راه باينة مليح، راه كاين الالف، راه كتفصل الف بلدي مخلط ما بين فول وذره وفيليه وشعير ونخاله. خويا عبد الوافي، هذه من الاحجام الكبيرة اللي كاينه داخل الضيعة ياك؟ اييه، هذا من الاحجام الثقيلة. الاحجام أحجام الثقيلة. كبيرة. كما كنقولوا المواصفات كلشي كاين فيها الجمال. المواصفات. l'ânon تبارك الله راه فيها النص ديالها l'ânon. تبارك الله. بالنسبة للناس كاين اللي غيبغي يعرف المعلومات المفيدة، هي المعلومة المفيدة هي انتم كتبيعوا بالميزان ياك؟ بالميزان، وعندنا غلم ديال المعاينة. كاينه ديال جوج، اللي كاينه بغى الميزان معاينة مرحبا به، واللي بغى الميزان مرحبا به. يعني اللي ريحت الناس. والحمد لله راه دائما ضيعه الزريقه راه معروفة منذ سنين، راه كتقرب للمواطن بزاف وكتقرب للدرويش، ومع الدرويش الحمد لله. وارخص ثمن راه معروفة الحمد لله، كتكون ارخص ثمن كاين في المغرب كيكون عند الضيعة الزريقه. ومرحبا بالجميع. يعني انتم عندكم اثمنه مناسبة، شنو بغيت جد تقول لي؟ مناسبة. على مدار السنين، ماشي هذا العام هذا. يعني ماشي مرحبا انتم بالجميع. والدين اللحظة، هادشي اللي بغيت هذاك الشيء اللي توصل كاين. لينا. مرحبا. وحنا الحمد لله الغنام راه كنبيعوها على طول العام، ماشي غير في العيد. حنا دائما الابواب ديال الضيعة ديالنا مفتوحة، البيبان ديالها على طول السنة وعلى مدار الساعة ولله الحمد. سي عبد الوافي، حاول تشدونا شي واحد باش نديو الميزان نعبروه. مرحبا. ومن هنيت الناس يشوفوا. خليهم يخرجوا، مرحبا. تفضل. خليهم يخرجوا. تبارك الله. اذا هذه احجام خيالية الاخوان، اللهم بارك. دفع دفع. تبارك الله. اذا مواصلين الاخوان مع ضيعه زريقه، اللهم بارك. دابا حنا مع حولي البدري الغليظ، اللهم بارك. تبارك الله، احجام خيالية. هذه اخويا محمد البدريه الغليظة من 90 عندك كيلو رد، رد، رد. حتى ل 125 كيلو. تبارك ما شاء الله، اللهم بارك. عندك. تفضل. هو. ما مولفاش تخرج هذا سي عبد الوهاب. لا والو. أجي عندي، أجي. هذه الكوريسه. اجي، تبارك الله، انت راك وجه بشوش. الله يحفظك. تبارك الله، تحية يحفظك، للاخوان كنشكرك. زريقه. الله يشكر، الله يحفظك. عبد الوفي، حنا من المسيرين، حنا بحال ديالنا، هادشي راه ديالنا. كلشي ديالكم. الحمد لله، هذاك كلشي الشيء ديال اللي الله. كاين، هذاك الشيء اللي كاين. سي عبد الوفي، شفنا الاحجام الغليظه، دابا هذا البدري الغليظ. هذا البدري الغليظ من 90 كيلو حتى ل 125 كيلو. من 90 حتى حتى ل 125. 125. انتم عبرتوا هذا الشيء باش تعرفوا هاد اييه. الأوزان. اييه، اغلط خروف هنا دار 125. اغلط. واقل خروف هنا دار 90 كيلو. 90 كيلو. اه. هذه حتى هي تبارك الله حتى هي موجهة للعيد. اه ضروري، هذه حتى هي الاضاحي ديال عيد الاضحى. سنان الحليب. خروف. اللهم بارك. كلها بدريه، كلها خروف سنان كلها الحليب. بدريه سنان الحليب. سنان الحليب، الله اذا هذه يبارك. سنان الحليب الغليظ، ياك؟ أييه. تبارك الله، خليها الدور، ما شاء الله، اللهم بارك. حاولوا تشدوا لنا الاخوان، حاولوا تشدوا لنا. تبارك الله، كدور شبعانه مزيانه، اللهم بارك، صافيه، الحمد لله، ما كاينش العيوب. اذا هذا هو l'objectif ديالنا، اننا نشوفوا هاد الخيرات هذه كلها صافيه. حاولوا تشدوا الاخوان، شدوا، تبارك الله. خروف كامل متكامل ديال عيد الاضحى، موجه لعيد الاضحى. غرام ديال العيد. بالنسبة ما فيش، للناس اللي الحمد لله. غيجيو، يعني انتم فاتحين يعني 24 ساعة على 24 ساعه؟ اه. يعني الضيعة ديما مفتوحه. دائما، على مدار الساعة ولا طوال السنه. ديما بالعيد ولا بالعيد. ارى لنا. مرحبا. تبارك الله، ما شاء الله، جر اخويا جر، تبارك الله، كما كتشوفوا جر صحاب. ملصقات، يعني حبه على حبه، ما جر كاينش صحاب. المشكل، ما كاينش، يعني هاك. كلها بحال بحال. دي اخويا الميزان هذا، دي نشوفوه في الميزان، اللهم بارك، تبارك الله. جر جر عندك. انا خويا. تبارك الله، ما شاء الله، هذا ما شاء الله عليه. شحال الطنقه ديالو هذاك؟ شوف شوف اخويا هذا. هذا الله يتقبل المولى، مبيوع هذا. مبيوع. 192 كيلو خوش. 192. وباقي. تحياتي ليه، اللي شاف الحولي ديالو فكنقول ليه الله يعطيك الصحة ديالك، حيت مرحبا. صافي طلق. دي هذاك اخويا، دي الميزان، تبارك الله، دخلوا اخويا، دخلوا. تبارك الله. دخلوا نشوفوا غير عينه باش نشوفوا شحال كتعبر. حلي حلي، تبارك الله. ما شاء الله، شوف جا فيها نيشان 123، 122، اذا 123 سنان الحليب. سنان الحليب. اه. سنان الحليب. ما خليت سيدنا ما يقول اخويا. صافي، السلام عليكم. صافي، كلشي أرى يجي السن الضيعة. ديالو، أرى. تبارك الله، catégorie مليحه، اللهم بارك، اللهم بارك وزيد في ذلك. غتبقاو معنا الاخوان، غنمشيو نشوفوا الخيرات الاخرى ان شاء الله. خويا عبد الوافي، غنمشيو نشوفوا الحولي. اييه. رقيق سيره. هذه البدريه ال moyenne اخويا محمد. ما شاء الله. ال moyenne 60 كيلو، 70 كيلو. نتوما دابا هنايا 80. كتهضروا على الناس اللي هو ومرته وهو وليداته. اييه هي هنا راه اسره ديال خمسة الناس، اربعة الناس تعيد بهذا. ياك؟ اييه. تبارك الله، لانه تفضلوا كما كتشوفوا الشباب. واخا البدري. لا، ندخلوا. ندخلوا لداخل ونشدوا تبارك الله شي حبات. حلوا لنا الباب. تحية لليد العاملة اللي خدامه. هادو هما الطاقم ديال ضيعه زريقه. هادو جنود ماشي هادو الخفاء. هما جنود الخفاء وجنود الواقع. هادو اخويا محمد هما اللي كيسهروا على السلامة ديال الخروف. ولات حلقة مفقودة هاد الايامات، ان الخدامة ولاو قلال. لا، تبارك الله، هاد الدراري حريفيه، اللهم بارك، وكيجيو عندنا على ديما، من عام لعام كيجيو عندنا حريفيه، وكيسهروا على السلامة ديال الخروف، وكيعرفوا يداويو وكيعرفوا كلشي. تبارك الله، تحية لك اخويا زيد. انت دابا فهمتيني شنو كيعجبني. مرحبا مرحبا. تبارك الله، شحال طانقه اخويا عبد الوهاب؟ مصطفى هذا الله يتقبل مولاه، الاخ مبيوع. اللي خداه. طنقه 93. 93. لا، تحية لمول طنقه. تحياتي لك. هذا غيكون بيضاوي. ضروري ضروري، زين تبارك الله، شوف. ما شاء الله. شو الله يبارك. عرفنا شي حاجة ما مبيوعاش الاخوان، شدونا شي حاجة ما مبيوعاش. شي حاجة ما فيهاش طنقه الاخوان. ما مبيوعاش، باش الناس كاين اللي كتشوف في الفيديو كتقول لك بغيت هذا. شدات اشد غير. تبارك الله. شد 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 شد. لا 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 لا. ارى هذاك، ارى هذاك. شد يا محمد، شد. تبارك الله. مليح. يعني تبارك الله. كتبان لك بان الغنم شبعانه. شبعانه. عارفة. تاريه تبارك الله. تاريه. الف، شوف شوف تبارك الله، الف شوف عليها، شوف شو الله يبارك، شوف. الله يبارك. بحال مبيوعه، بحال اللي مازال ما شبعش. ما شاء الله. شو العلف اخويا، الدراش، منظر الشعير. يعني الغنم تبارك الله، يعني العلف غير شايط عليها، كتشوفهم. فصه تبارك الله. الله يبارك. شحال الطانقه ديالو هذا؟ مليحة. شحال الطانقه هذاك؟ مبيوع مبيوع، حيد. حيد. خليه يدوز، طلع زيد. اللي ما مبيوعش الاخوان، اللي ما مبيوعش تبارك الله. ما كاينش حبوب، ما كاينش لا، عرض. الجرام ديال هذاك الشيء ما عندناش اخويا محمد. تبارك الله. حنا الحمد لله راه كنبيعوا الناس وجاهنا، ماشي الاضاحي. هاتو السنان حليب، ها الخروف وزن 100 كيلو باقي سنان حليب. صافي تبارك الله. كنبيعوا وجاهنا و l'image ديالنا للناس اخويا محمد. حنا يعني ما الناس كنقدروش خاصهم نتحاجموا مع الناس. الحمد لله الناس كتعرفنا. فاش كان الغلم ديال برا كاع، فاش كانت عندنا الغلم ديال برا وما كناش ما كتوحلش معنا الناس. اللي لقى شي مشكل ولا شي حاجة كنفكوا معاه المشكل. تبارك الله عليك. مرحبا. سير طلق اخويا، طلق طلق طلق، نمشيو نشوفوا الخيرات الاخرى. ما شاء الله اللهم بارك. اذا الاخوان هذه البدري ال moyen، كنا ال moyen. شفنا البدري الغليظ، هذه البدري ال moyen، وغادي نمشيو نشوفوا ان شاء الله حاجة اخرى ان شاء الله. شوفوا البدريه الرقيقة. عبد الوافي، شفنا دابا بدينا بالاول الغليظ حولي الغليظ. الملكي. الملكي فوق 130 و 140. البدريه دزنا البدريه الغليظة. الغليظة. شفنا دابا البدريه ال moyen. ال moyen. ودابا نشوفوا البدريه الرقيقة إن شاء سير الله. تبارك الله، ومازال لنا سلالات اخرين، مازال ما ساليناش. وشرف لينا. نهار كبير هذا خويا محمد، ملي جيتي زرتينا وطليتي علينا. والحمد لله انت راك واحد الانسان مبشور وعزيز وغالي. الله يحفظك ليا. خونا وحبيبنا، مرحبا بك. وبالنسبة خويا محمد. للشباب اللي كيبغيو يديروا بحال هذا الشيء وكيبغيو يديروا بحال هذه المشاريع، انت تبارك الله كونك شاب، اش بغيت تقول لهم اخويا؟ واخويا محمد، اش نقول لك؟ الرسول عليه الصلاة والسلام في واحد الحديث صحيح: علموا ابنائكم التجارة ولا تعلموهم الاجارة. التجارة زوينة في اي مجال، في اي مجال، وخصوصا هذا المجال ديال المواشي. الانسان يتوكل على الله ويبدا ويقول يا فتاح يا رزاق، وربي راه ما غيخيبوش وما غيخليش بلاش. غير نوض وتوكل على الله، وفاذا عزمت فتوكل، فهمت؟ توكل على الله إن شاء الله والغلم ربي فيها ما البركه، فيها الغلم فيها البركه. ضروري. تبارك الله. الغلم تبارك الله راه فيها البركه. سير. كاين شي حاجة ما غيخليكش الله بلاش. تبارك اي تجارة الحمد لله، واخا تخسر فيها، واخا تخسر فيها كون اكيد غتربح فيها. ما شاء الله. تعوض هذيك الخسارة وغتعوض كل شيء ان شاء الله. سير اخويا نشوفوا البدريه صغير. سير اسي عبد الوافي. خويا محمد، كيف ما قلت لك اخويا محمد، هذه البدريه الرقيقة. هذه البدريه الرقيقة وعندنا فيها سلعه حتى 30 كيلو. ما شاء الله. يعني جميع المواطنين وجميع جميع الصناف ديال الناس راه جيو مرحبا بهم. اللي بغى خروف صغير على 30 كيلو راه كيتواجد ضيعه الزريقه. يعني نتوما بحال فيزيتو، اللي دخل هنا ما خاصوش يخرج. اللي دخل من على الباب اي حاجة كنبقاو معاه حتى كيقتنع وحتى كيلقى الاضحية المناسبة له. هو كيدخل يشوف على خاطرو. لا غادي خاطر ما غيقول عندناش بغيت. مشكل. الطاقم ديالنا كيبقى معاه حتى كيقنعوه، حتى كيبقى حتى كيزكي الشوفه وكيرتاح على خاطرو، عاد باش كيقدر يخاطر. هنا كيجيو الاسر، كيجيو يعني الناس العيالات مع كيجيو وليداتهم. اسر، كيجيو عائلات، كيجيو الناس les couples اللي مجوجين، كيجيو جميع فئات. فئات ديال تبارك الله. المجتمع. يعني شفت انا كيجيو. حتى الطريقة انه كيدخل كيبقى يشوف على خاطرو، ما لا كيبرزطو حتى شي خاطرو، ما واحد. كيبرزطو حتى واحد، لا حتى شي حاجة. كنصيفطوا ليه واحد الدري من الطاقم ديالنا كيبقى يدور معاه ويوريه ويشد ليه. يعني هذا داك الشيء بهذا. حديث، ما بقاش داك الشيء ديال اجي جبد لي هذا لا، ويجبد ما لك هو كاينش اللي مشكل، ما سير عندناش تبارك الله مشكل. خويا. مرحبا خويا يلا محمد. حاولوا تشدوا لنا الاخوان اللي ما مبيوعاش، اللي مبيوعه نخليوها لمواليها. هاد البدريه شو اللهم بارك ما شاء الله. شوب وقرن وكمامه وحتى اللحم وعين. بنين. حتى اللحم ديال البدرية. عالمي، اللحم عالمي تبارك الله. زيد زيد ارى. ان الله لا ينال لحومها ولا دماءها بل ينال التقوى منكم. الله دخل يثبت العمل. سير ارى اخويا. الله يتقبل صالح الاعمال. امين. دور دور عندي، دور عندي. تبارك الله. شحال الطانقه ديالو؟ شوف عبد الوافي. هذه طانقه ديال لونسا 03 98. 03 98. 98. تبارك الله. زيد. تبارك الله. شوف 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 الشكار كي داير. ما شاء اللهم الله. بارك. الشكار شحال هذاك؟ جر هذا، جر هذا قدام، خليه لك. شوف شحال؟ تبارك الله اخويا محمد. 03 98. 03 98. تبارك الله. زيد اخويا زيد. شحال الطانقه ديالو هذاك؟ شوف لي الطانقه. باينة سنان الحليب كاع ما نقلبها. سنان الحليب كلهم بدار هذا. سيري تحتانيه 95 87. 95 87. صافي. اللي شاف شي حاجة الاخوان من هذه الحواله غير يصور ويصيفط لهم. راه تبارك الله كلها معزولة، ما كاينش المشكل. انا كنلاحظ بعيني يعني ما كاينش شي حبوب ولا كاين شي مشاكل في العويجاج ولا هذا. فالغلم تبارك الله صافي، اللهم السلعة بارك. تبارك الله، شوف اللهم بارك. السلعة نقية مليحة، اللهم ما شاء بارك. الله، اللهم بارك. شوف السلعة كي دايرة، الله يبارك. سير سي عبد الوهاب. هذا انت راه حريفي تبارك الله. أيه. وانت راه درنا كاع الفيرمات على الكبار. المقدمة ديال هذا المجال. الله يبارك. هاد السلعة راه ما كتواجدش في السوق. الحمد لله. قليله قليله كناخذوها بواحد مشقة الانفس. ومرحبا يعني انتم بالجميع. يعني باش تجيبوها لهنا ماشي ساهل. ماشي ساهله، انت راك عارف باش توجدها للمواطن راه ما ساهلاش. وباش غير تدخل عليها وتصبر عليها وتدوز بها مع المواطنين راه ماشي ساهله. ماشي ساهل. كتكون فيها ال risque هذاك الشيء اللي كاين شوية، ولكن انتم تبارك الله 30 سنة من الحمد العمل. لله راه ازيد من 30 سنة. يعني ربع قرن ولا شحال ولا نص، اكثر من نصف قرن. تبارك الله يعني مواصلين، وحنا كنشهدوا لكم بهذا الشيء يعني سنة على الحمد سنة لله. انكم مستمرين رغم الصعوبات، رغم حنا هذا الشيء المشاكل واخا ما ديال القطاع. نقدروا ما نربحوا فيه حتى حاجة ولينا نديروا. هذا الشيء حب ديال هذا المجال، وكيف كنقولوا الدق في الفيس ديال هذا الغلم. ديال الغلم التجارة وكذا. ديال الغلم. خاصك يوصل عليك الوقت عيد كبير، خاصك تنوض تكون. في السوق. كاين شي حاجة اخرى ياك؟ مرحبا، موجود اخويا برقية.